السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو الكور ديال ليزون شيميك على الموقع www.exomaro.com. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو شابيتر جديدة، أول فيديو عندنا في الشابيتر جديدة لا تيوري دو أوربيتال موليكول. على قبل الشابيتر كما العادة نشوفو اشنو غادي نقراو بهاد الشابيتر. كما العادة ندير واحد الانتروديكسيون سامبل بالنسبة لهاد الشابيتر هذا. شوف معايا مزيان إلا بقيتو عاقلين. اول حاجه شفنا لا ليزون كونفالونت، شرحنا سي كوا سا ليزون كونفالونت اكسيتيرا. قلنا اول حاجه شفنا في هاد ليزون شيميك شفنا لا ليزون كونفالونت. كان ليزون كونفالونت ليزون ايونيك اكسيتيرا. ليزون كونفالونت يعني حنا تعمقنا في لي كونفالونت. صافي سي تري بيان. اول حاجه شفنا لا ليزون كونفالونت سي تري بيان. طرحنا بعض الاسئله في هاد ليزون كونفالونت. قلنا كيفاش كتكون هاد ليزون كونفالونت، كيفاش دايرين لي جيوميتريك ديالهم، كيفاش دايرين لي زونغل ما بين لا ليزون كونفالونت اكسيتيرا. هادو هما الاشياء اللي طرحنا في هاد ليزون كونفالونت. جات اول حاجه قريناها وهي لا ستركتور دو لويس. ستركتور اول حاجه قريناها باش انها تشرح لنا هادشي اللي قلنا. ستركتور دو لويس. صافي سي بيان. ستركتور دو لويس. الوغ بالنسبه لا ستركتور دو لويس شرحت لنا بعض الاشياء وقالت لنا كاين واحد الحاجه سميت لها ريغل دو اوكتي، يعني قاعده ثمانيه. ريغل دو لوكتي. سي بيان. هاد لا ريغل دو لوكتي كتقولك انه لاطوم سنترال كيدور عليها 8 ديال لي زيكترونات، ولكن فشلات في بعض لي موليكول اكزومبل بحال بي سي ال 5. هادشي راه كنقولوه ديما. صافي الوغ دونك فشلت في بعض الموليكول. ما شرحاتلناش بزاف كيفاش كيكونوا الليزون. هي قالت لنا عندك واحد اتوم ا و بي صافي كيكونوا الليزون كنمثلوهم بحال هكا. دونك هادشي اللي شرحات لنا. دونك نقولوا انها شرحات لنا واحد 40% 50% كيفاش كتتم هاد الليزون اكسيتيرا. صافي الوغ شفنا وراها لان هاد الستركتور دو لويس ما شرحاتلناش لي جيوميتريك ديال لا موليكول، ما شرحاتلناش لي زونغل اللي ما بين لو موليكول. جات وراها ما يسمى بالتيوريم دو غيلسبي او تيوريم دو في سي او بي ال. صافي الوغ جات وراها تيوري دو غيلسبي. الوغ شرحناها. تيوري دو غيلسبي شرحت لنا حلات لنا جوج مشاكل. شكون هما هاد المشاكل؟ شرحت لنا اول حاجه تيوري دو غيلسبي شرحت لنا لا جيوميتريك وهذا. شرحت لنا جيوميتر دو موليكول، يعني شرحت لنا كيفاش كيكونوا لا جيوميتريك دو موليكول. صافي سي بيان لا جيوميتري دو موليكول. وشرحت لنا ثاني حاجه لي زونغل، وقالت لنا لي زونغل كيفاش كيكونوا ما بين واحد دو ليزون شيميك. وهادشي اللي شفنا في الشابيتر الفايته. دونك اللي ما شفتش هادشي راه شارحينو كامل بالترتيب. سي تري بيان. دونك دابا تجي تيوري، وهي تيوري اللي تحل لنا المشاكل ديال كيفاش تم هاد ليزون شيميك اللي بقينا ما عرفناهمش في لا ستركتور ديال لويس. كيفاش انه كيتم هاد ليزون شيميك، واش كاينين انواع اكسيتيرا، شكون اللي كيدير هاد ليزون شيميك اكسيتيرا. كل شيء شرحوا لنا التيوري هذه دو اوربيتال موليكول. سي تري بيان. دونك هاد التيوري هادي تشرح لنا كيفاش غادي يتم هاد ليزون شيميك، يعني هاد ليزون شيميك كيفاش غادي يتم العناصر اكسيتيرا. كلشي تشرحوا لنا. دونك تحلنا المشاكل كاملين. الا بقيتو عاقلين في الاتوميستيك لا ميم جوج مشينا بالترتيب. شفنا موديل دوبور، موديل كذا حتى مشينا لاخر موديل وهو موديل دو كوانتيك. وهذا الموديل دو كوانتيك هو اللي شرح لنا فين كتكون هاد لي زيليكترونات اكسيتيرا في هاد لي كوش الكترونيك. لا هادوك سميتهم اوربيتال. شكون اللي استنتج لنا هادشي وهو موديل كوانتيك. لا ميم جوج في هاد التيوري دو اوربيتال موليكول نفس الحاجه. موديل كوانتيك هو اللي غادي يشرح لنا كيفاش تمات هاد ليزون شيميك اكسيتيرا. صافي الوغ احنا عطينا واحد الانتروديكسيون على هاد الكور هذا. سي سامبلومون نمحيو ودابا نشرحو هاد الشابيتر. شوف معايا مزيان. غتكون هاد الفيديو الاول غادي يكون طويل شويه لان نعرفوا به بعض المعلومات المهمين بزاف. صافي قبل ما
نشوفوا هذا الشابيتر خاصنا نراجعوا الشابيتر ديال اتوميستيك ديال اش موديل كوانتيك. دونك بعض الاشياء البسيطه. اشنو استنتجنا في الموديل كوانتيك؟ اهم حاجه استنتجنا في الموديل كوانتيك فين اكزاكتومون كيكون الالكترون. يعني قلنا في الاوربيتال اتوميك. يعني اول حاجه استنتجناها في الميكانيك في الموديل كوانتيك هي الاوربيتال اتوميك. سي بيان. الوغ قلنا لي زوربيتال اتوميك استنتجنا كاينه اس ياك، كاينه بي، كاينه دي، وكاينه اف. صافي. قلنا اس وهي لو ماكسيموم ديال لي زيلكترونات كتهز هي جوج، بي هي 6 وهذه 10 وهذه 14. وقلنا راه كاينين اكثر من اف اكسيتا، حنا حبسنا حدا اف. سي بيان. هنايا فين غادي نهضروا على هاد الشابيتر هادي غادي نكتفيو غير بهاد الجوج باس و بي، لان دي و اف صعاب شويه ماشي صعاب. دونك الا جينا نشوفوا بحال لا جيومتري كيما شفنا في الشابيتر الفايته شفنا اس و بي، لا جيومتري ديال اس و بي اكسيتيرا. صافي. ما شفناش دي و اف اكسيتيرا. صافي. لان دي و اف معقدين شويه. صافي. سي بيان. يعني الكور ديالكم كيعتمد على اس و بي. صافي. اما نورمالمون كاين دي و اف اكسيتيرا. صافي كيما العاده. دونك غادي نانوليو هاد الجوج هادو. الو بقى لنا اس و بي. سي بيان. حتى الان كلشي مزيان، كلشي بان اكسيتيرا. الوغ شنو استنتجنا؟ عرفنا ان اس كتهز الالكترون، كنا كنمثلوها بواحد لاكاز. الكاز هذا وهاد لاكاز هذا قلنا له ماكسيموم ديال الالكترونات كيتهزو. دونك كنديرو الكترون بهذا الاتجاه والكترون بهذا الاتجاه. هادشي ديال لاتوميستيك. دونك خاص تكون مركز وضابطو. وقلنا واحد الحاجه اللي كتسمى ما يسمى بلا فونكسيون اوند. كتسمى هذه فونكسيون اوند. هكا كنرمزولها. صافي. كتكون فيها ان و ال و ام. صافي. هي اللي كتحدد لنا النوعيه ديال هاد ليكاز الا بقيتو عاقلين. لما نمشيو حتى هنايا، دونك قلنا ان هذه كتكون هاد بي كتكون من ثلاثه ليكاز. قلنا هذه اش كتسمى اوربيتال. هذا كيتسمى اوربيتال. هذا الكاز واحد كيتسمى اوربيتال. دونك هاد بي هذه كتسمى اوربيتال. سي بيان. بالنسبه لبي 6، بي 6 كنا كنمثلوها بثلاثه ليكاز. يعني 6 كنقسموها على جوج كتعطينا 3، يعني 3 ليكاز. هاد 3 ليكاز دونك الا قلنا ان هاد بي مشارجيه كامله كنعمروهم كاملين. ها هما. صافي. سي تري بيان. هادي شنو كنا كنسميوها؟ دونك هادي كنا كنسميوها اس. هاد لاكاس كنا كنسميوها اس. صافي. هادي كنا كنسميوها بي اكس، بي ايكغيك، بي زد. صافي. سي تري بيان. وكنا كنقولوها حتى هما هذا سي ان فونكسيون اوند. هادي كتسمى سيغما عندها ان و ال و ام ديالها، وهادي حتى هي سيغما كذا، وهادي هي هادي سي افون. لا فونكسيون اون، لا فونكسيون اون، لا فونكسيون اون، لا فونكسيون. يعني هذا عباره على لي فونكسيون اون. صافي. هادشي قريناه في موديل كوانتيك في الاتوميستيك. صافي. الا ما بقيتيش عاقل على هادشي ماشي مهم، المهم انك تفهم غير هادشي اللي كنقول. من بعد راه نشرحو داكشي اكزاكتومون مزيان. صافي. سي تري بيان. هنايا حبسنا. صافي. هادشي كامل فهمنا لا جيومتريك كيفاش اس الشكل ديالها قلنا انه سفير. الشكل ديالها مالو سفير، يعني داير بحال هكا. عاد ها هو اكس، دونك غنديرو هنا اكس ايكغيك وهنا زد. سي بيان. يعني كتكون على هاد الشكل هذا سفير. ها اس كتكون سفير. ها هي سفير على هاد الشكل. سي تري بيان. وبالنسبه لبي كتكون بحال هكا. كتكون بالنسبه لبي دونك هذه بالنسبه للاوربيتال، لان عندنا اوربيتال واحد سيغما واحد كتكون هكا. هنا كاينين ثلاثه. كاين الاولى كتكون في اكس، الا قلنا هذا هو لاكس اكس. ها هي الاولى كتكون بحال هكا. هكا دايره بحال هكا الشكل ديالها. صافي. دي سفيرويد كتسمى دي سفيرويد. الوغ كاين بحال هكا عاوتاني ايكغيك. ها ايكغيك. هذه هي بي اكس. صافي. فيها دو الكترون، الالكترون الاول والالكترون الجوج. هذه حتى هي دايره هكا. ها الشكل ديالها. هاهي هذه ديال اش بي ايكغيك. هذه بي ايكغيك فيها الكترون الكترون بي ايكغيك، وهذه بي اكس. و بي زد داير هنايا في هذا الاتجاه بي زد. ها هو بي زد. هاهي. سي تري بيان. هذه هي بي زد. سي بيان. هادشي اللي بغينا اللي خاصنا نعقلو عليه. صافي. سي تري بيان. الوغ هادو
هادو شكون كيتسماو لي زوربيتال. هاد الصفه كيسميوها زوربيتال، هادي اللي في الزيت كتسمى اوربيتال، هادي في اي كتسمى اوربيتال، هادو اوربيتال لي زوربيتال. سي بيان. اشنو كتقول لنا لا تيوري دو اوربيتال موليكول؟ كتقول لا تيوري دو اوربيتال موليكول ان لا ليزون كونفالونت كيفاش كتم بدمج، اننا كندمجو لي زوربيتال ديال دو اتوم. صافي كنشدو واحد لاطوم غنسميوها ا، صافي اتوم ا، واحد لاطوم ا نقولوا عندها الكترون ليبر واحد. الكترون ليبر هو اللي بغا يدير ليزون شيميك، وهذا الالكترون ليبر كاين في واحد لي زوربيتال من هنا. صافي ها هو لاطوم ا عندها واحد، ها هو غنسميو هذا هو الاوربيتال، نسميو اوربيتال فيه الكترون واحد داير بحال هكا. صافي غير التبسيط. وهذه اتوم بي هي اللي بغا دير معها ليزون شيميك، فيها اوربيتال ها بي. الا بقيتو عاقلين في لا ستركتور دو لويس كنا كنقولوا اتوم ليبر كنديروا هكا. صافي كيندمجوا بيناتهم. حنا ما عارفين شكون هاد التيوري دو اوربيتال، ملي شرحت لنا قال لك ان لي زوربيتال هما اللي كيندمجوا بيناتهم. صافي لي زوربيتال هاد بي اكس كتندمج لك مع سي، ولا بي اي كندمج، ولا بي المهم اللي فيها الكترون ليبر. صافي سي بيان. شي نشوفوا لي زيكزامبل، يعني المهم هادو تفهموا. الوغ هذا كيجي مع هذا كيندمجوا بجوج. سي بيان كيعطيونا دو الكترون. صافي يعني شكون اللي اندمج؟ هما لي زوربيتال. اوربيتال زائد اوربيتال عطاونا واحد اوربيتال وحده. صافي سي بيان. ركز معايا نحيو هادشي ونشرحو بشويه علينا. يعني كما قلنا ان ليزون شيميك كيفاش كتتم بتداخل لي زوربيتال. اوربيتال ديال واحد لاطوم كيكون فيها الكترون واحد مع اوربيتال اخرى ديال ذره اخرى، ياك دي فيها الكترون واحد كما شفنا. صافي دابا شرحنا كيفاش كيتم ليزون شيميك. دابا السؤال دونك قبل ما نديرو لي زيكزامبل كما واحد عندكم غنشوفوا الاسئله المطروحه ونحلوهم. الو شوفوا معايا ليكزامبل الاول نقولوا ذرات الهيدروجين اش كيفاش تمات هذه. جات اش مع اش ندمجوا عطاونا اش 2. ها اش الاولى غنديروا لا ستركتور دو لويس ديالها هي 1 اس 1. صافي يعني هذه شنو فيها كاز وحده، اشنو فيها الكترون واحد. يعني فيها يعني سي وحده. صافي هذا كيتسمى اوربيتال فيه الكترون واحد ليبر، يعني باغي يدير ليزون شيميك مع وحده اخرى، مع اش اخرى. غنديرو مع اش اخرى حتى هي لا ستركتور دو لويس ديالها واحد اس 1. دونك حتى هي عندها كاز واحد بسي حتى هي، دونك بسي هنايا سي بيان. صافي سي تري بيان. اشنو غادي يديرو؟ هادشي هادي نرسموها، ها هي اكس ها زد ها ايكغيك، ها اكس ها زد ها ايكغيك. ها هي السفير ديالنا. على السفير لان عندنا اس، هذا هو واحد اس. صافي فيه الكترون. صافي هذا هو الاوربيتال ديالنا. هادي يندمج مع هاد الاوربيتال، ها هو الاوربيتال الثاني. صافي يندمج مع هاد الاوربيتال هذا سميوه واحد اس 1. صافي غادي يندمجو بجوج. حيت يندمجو بجوج اش يعطيونا؟ غادي يندمجو بجوج غادي يتلاقاو. دونك غادي يعطينا ها الهيدروجين الاول اش غيدير مع هذا يندمجو غادي يعطيونا دو الكترون. صافي غادي يعطيونا اش 2. هادو غادي يندمجو غادي يعطيونا اش 2. دونك غيعطيونا بحال هاد الشكل هذا. سي بيان. اش دونك عطينا اش 2. هادي هي اش 2 كيفاش كتكون. صافي دابا فهمنا. يعني السؤال المطروح واش هاد الاوربيتال هادو واش خاصهم يكونوا بحال اس مع اس، ولا واش خاصهم يكونوا بي مع بي، ولا اذا كان اس مع بي واش ممكن؟ وي ممكن. يعني اس بي بي اس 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 بي بي هادشي كامل ممكن. نشوفوا اكزامبل ديال بي مع اس من بعد غادي نشرحوا اكزاكتومون مزيان هادشي. صافي شوفوا معايا مزيان هادشي غادي نفهموه مزيان، غير تبع معايا. دابا غير هاد الاول هذا كنشرحو اون جينيرال وصافي. غنعطيو اكزامبل اخر بحال اش اف. صافي الهيدروجين اف شحال فيه 9 لي زيكترونات. وي اكس 9 الكترونات. هذا فيه الكترون واحد كما هذا واحد اس 1. دونك اوربيتال واحد. سي بيان. غادي نشوفو اف. هذا اش غنشوفو اف فيه 9. صافي الا درنا السيكتور ديالها تكون واحد اس 2 جوج اس 2 و جوج بي. دونك جوج زائد جوج 4.
4 ناقص 9 5 أس 5. سي بيان. يعني إلا جينا نرسمو هنايا ها هو الأوربيتال الأول، دونك ها الأوربيتال الثاني، هذا هو الأول، هو اللي سميتو واحد اس، صافي. هذا اللي سميتو جوج اس، هذا واحد اس، ها هو ها جوج اس. هادي بي كتنقسم بثلاثة كيما العادة، ها هو صافي. هذا شنو سميناه؟ بي اكس، بي إيكغيك، بي زد. هادشي خاصو يكون ضاد، بما انه جوج غنديرو هنا جوج بي اكس، جوج بي إيكغيك، جوج بي زد. سي بيان. الوغ كنعمرو هنا ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، عاد كنجيو ها 4، ها 5 ديال الإلكترون. سي بيان. شنو قلنا؟ قلنا اللي عنده الإلكترون ليبر، يعني داك الأوربيتال اللي عنده إلكترون ليبر هو اللي غادي يدير لنا ليزون، يعني هذا هو غادي يدير لنا ليزون مع هذا باش يشكلوا لنا اش اف. صافي. سي بيان. شوف معايا في الرسم غادي يكون بحال هكا، ها هو دونك غادي يكون بحال هكا، ها اكس، ها ايكغيك، ها زد، واحد اس ديال، صافي. وهنايا الرسم ديالو غادي يكون كما العاده، ها هو دونك غادي يجي بحال هكا، يجي ها هو هذا هو اكس، ياك فيه الكترون فيه جوج لي زيكترون، صافي. الوغ هذا هو إيكغيك، ها هو هذا بي اكس، هذا بي إيكغيك، صافي. فيه الكترون فيه جوج الكترونات. غادي نشوفو دابا هذا اللي عندنا فيه الكترون واحد ليبر، ها هو هذا هو بي زد، صافي. ها هو داير بحال هكا، صافي. هذا هو زد، دونك الرسم ديالو تقريبا هكا زد، صافي. الوغ فيه الكترون هنايا، دونك نديرو هنايا باش يبان. هنا ما فيه عنده الكترون واحد، صافي. الكترون واحد، هادو فيهم جوج، هادو فيهم، هذا عنده غير واحد الكترون واحد. اشنو كيدير باش يتشكل لنا اف اس؟ نجيو لهاد الرسم هذا. دابا هذا هو ديال اف، هذا هو ديال اش، صافي. سي بيان. دابا نجيو اش اف. كيفاش كيتم؟ كيجي هذا كيدير ليزون مع هذا اللي عنده هاد الاوربيتال اللي عنده الكترون ليبر، كيندمج مع الاوربيتال اللي عنده الكترون ليبر، حيت هذا عنده واحد الكترون ليبر، صافي. كيندمجو، كيجي لهنا وكيندمج، ها هو. سي بيان. دونك ها هو هذا هو اش، كيجي شحال من الكترون كيوليو عندنا؟ ها واحد، ها جوج، يعني كيوليو عندنا دو الكترون، صافي. وكيشكلوا لنا هنايا ما يسمى ب ليزون شيميك، يعني كيوقع لنا واحد ليزون شيميك وكيشكلوا لنا هذه هي اش اف، صافي. سي بيان. دابا عرفنا انه كيفاش كيتكمل ليزون شيميك باندماج، حيت انهم كيندمجوا لنا او تداخل لي زوربيتال بيناتهم ديال واحد دو اتوم مختلفين، صافي. اللي عندهم الكترون ليبر، عندهم واحد الكترون ليبر في الاوربيتال، كيندمجوا بيناتهم كيعطيونا ليزون شيميك. دابا السؤال المطروح وهو هاد لي زوربيتال كيفاش النوعيه ديالهم؟ واش هادي السميه ديالها بحال ديك اللي درنا قبل اكسيتيرا؟ التساؤلات المطروحه غادي نجاوبوا عليهم دابا، صافي. شوف معايا مزيان. الوغ بالنسبه لهاد دو اكزومبل اللي شفنا ديال الاوربيتال اتوميك، اشنو وقع ليهم؟ هاد لي زوربيتال اتوميك بجوج اشنو وقع ليهم؟ واحد التداخل، يعني واحد القاع، يعني تداخلوا بيناتهم، يعني ما يسمى به روكوفرومون، يعني وقع لهم واحد لا روكوفرومون، يعني تداخلوا بيناتهم. سي بيان، صافي. هاد التداخل هذا واش كاين فيه انواع اكسيتيرا؟ هادشي اللي غادي نشوفو في هاد البارتي هادي. سي بيان. عندنا جوج انواع، كاين لا روكوفرومون اكسيال ولا كوفرومون لاتيرال. سي بيان. لا كوفرومون اكسيال سي سامبلومون كينقسم جوج انواع، لا روكوفرومون اكسيال اونتي ليونت او ليونت، صافي. اونتي ليونت كنرمزولو بسيغما ايطوال، ليونت كنرمزولو بسيغما. سي سامبلومون ريكوفرومون لاتيرال حتى هو فيه دو بروبابيليتي، اما كيعطينا اونتي ليونت كنرمزولها بي ايطوال ولا ليونت بي، صافي. هادشي اللي غادي نشوفو ونشوفو الفرق بيناتهم اكسيتيرا، صافي. سي بيان. غنبداو باول حاجه ما يسمى ب روكوفرومون اكسيال. لا روكوفرومون اكسيال المميزات ديالو هو انه فورت، يعني قوي وكيكون
صعيب انه ينكسر، يعني سوليد صافي. وكيكون قليل النشاط، يعني كيكون لو اكتيف ديالو فيبل صافي. سي بيان، ثلاثه المميزات في هذا، يعني كيكون فورت يعني قوي، وكيكون سوليد يعني صعب الانكسار، وكيكون لو اكتيف ديالو مالو فيبل، يعني كيكون النشاط ديالو قليل صافي. بالنسبه وهادشي غنشرحوه دابا بالنسبه للكوفرمون اكسيال. وهاد لا كوفرمون اكسيال فيه ثلاثه ديال الحالات. غنشوفوا الحاله الاولى وهو فاش كيتلاصق لنا اس مع اس، الاوربيتال اس مع اس، يعني كيتلاقاو في واحد لاكس دو سيميتريك، يعني بحال قلتي جوج طوموبيلات تزادحوا مع بالراس هكا، يعني غادي يكون واحد الغوكوفرومو قوي. داكشي علاش كنقولوا ان هاد لا غوكوفرومو اكسيال يعني انه فورت، يعني قوي، يعني لانه كيكون في فلاكس دو سيميتريك. الا جينا لهنايا نعطيو اكزومبل اشنو كيوقع. دونك كنبداو بالاكزومبل الاول. قلنا كيجي لنا ها هي ها اس مع اس، دونك حنايا وقع واحد لا غوكوفرومو بجوج ها هما. سي بيان، اشنو كيعطيونا؟ هذا مع هذا زائد هذا. سي بيان، حيت كيوقع هاد لا كوفرومو هذا شنو كيتسمى؟ كما قلنا كيتسمى غوكوفرومو اكسيال. عقل عليه، علاش غوكوفرومو اكسيال؟ لانه ها هو كيتناطحوا فاش في واحد لاكس دو سيميتريك. الا قلنا هذا هو ايغريك، يعني في لاكس دو سيميتريك ايغريك، يعني كيتلاصقوا بجوج في ان لاكس دو سيميتريك. كان ايغريك كنزيد راه بحال المهم كيتضربوا بجوج في الراس صافي. كاين هذا ليكزومبل. كاين واحد اخر، حيت قلنا ان غوكوفرومو اكسيال كينقسم ثلاثه، كاين هذا وكاين هذا، يعني واحد اس مع من مع بي. ها مالهم فين تلاقاو راسيان، يعني هذا جاي مع هذا جاي، يعني كيكون كما قلنا من المميزات ديالو انه كيكون واحد الغوكوفرومو قوي جدا فورت، يعني بحال هادشي جوج طوموبيلات تزادحوا في الراس تاك، دونك غادي يكون قوي جدا. دونك كاين الحاله الثالثه وهو الا كانوا بي مع بي، هاهي بي مع بي يعني تزادحوا في الراس بي. سي بيان، هذا كيتسمى غوكوفرومو اكسيال. سي بيان. الا جينا نشوفوا غوكوفرومو لاتيرال، الغوكوفرومو لاتيرال كاين حاله وحده هي يعني لاتيرال، يعني انه كيتزادحوا في الجنب. الا جا بحال قلتي طوموبيله جايه من هاد الجهه وتزادحوا في الجنب، دونك هاد لا غوكوفرومو التداخل بيناتهم كيكون ضعيف، ماشي بحال الا جاو نيت هكا وتزادحوا في الراس هكا، دونك كيكون قوي جدا. يعني من المميزات ديال لا غوكوفرومو ديالنا غوكوفرومو لاتيرال وهو انه كيكون قوي ضعيف فيبل صافي. كيكون ضعيف عكس ديال داكشي، دونك كيكون ضعيف، كيكون سهل الانكسار، في ساعه كينكسر هاد الليزون هادي كنعطيوه غير واحد الانرجي بسيطه كتكسرو، كتسخنو شويه كينكسر. كيكون عالي النشاط، يعني كيكون نشيط اكسيتيرا. هاد ثلاثه الحالات المميزات ديالو الكاركتيرستيك ديالو صافي. سي بيان، او خصائص ديالو. الوغ شنو قلنا الا تلاصقوا في الجنب، شكون اللي كيتلاصق في الجنب؟ غير هادو. دونك هادي هذا نقولوا انه ايغريك مع ايغريك دونك تلاصقوا هكا، دونك تزادحوا. دونك حنايا هذا كيتسمى غوكوفرومو لاتيرال. بالنسبه للدو اوربيتال داروا لنا واحد التداخل جانبي او ما يسمى باراليل، كيكونوا اون باراليل. هادو كيكون راسي، يعني كيتزادحوا هكا في واحد الاكس دو سيميتريك. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي هادي مزيان صافي. يعني جوج انواع هاهما. دابا غادي نشوفوا كل حاله ندرسوها صافي. غادي نشوفوا الحاله الاولى. الا كان اس مع اس شنو كيوقع؟ اس مع اس اشنو كيعطينا جوج حالات، ياك جوج حالات دو بروبابيليتي، جوج احتمالات. اما هادو شنو كيديروا؟ كيندمجوا، يعني الا تزادحوا كيندمجوا، يعني كيوليو بحال هكا اندماج، يعني كي واحد لا غوكوفرومون ما يسمى غوكوفرومون ليونت، هذه كتسمى ليونت. الا اندمجوا بجوج كتسمى ليونت. هذه هي النواه ديال هذه النواه، هذه كنرمزوا لها باش بسيغما، كتسمى ليونت. هذه كتسمى ليونت صافي. يعني انه وقع لهم واحد لا غوكوفرومون. هنا ما كيتلاصقولناش، دونك هنا البروبابيلتي باش نلقاو لي زيليكترونات كيكون ايغال تقريبا زيرو،
هنايا كيكون وي هنا فين كيكونوا لي زيكترونات دونك ديما كيكونوا لي زيكترونات هنايا صافي. الوغ هنايا كيكون البروبابيليتي صغير بزاف. ها هو كتكون على هذا الشكل هكا راسم اكزومبل بحال هكا. ها هي النواه الاولى كيكون عندهم واحد لابلا هنايا كيفرق بيناتهم صافي. يعني هاد البلا نودال هذا ما كيخليهمش انهم يناموا. سي بيان. الوغ هادي بالنسبه للحاله الاولى صافي كتكون من لاتيرال وكنا كنرمزوها باش بسيغما ايطوال. شنو كتسمى هاد الحاله هادي؟ كتسمى اونتي ليونت صافي كتسمى اونتي ليونت. شي حاجه بسيطه بزاف صافي. سي بيان. الوغ الا جينا نعطيو واحد ليكزومبل ندير واحد دياغرام دو انرجيتيك. يعني ها هي الانرجي باش نفهمو مزيان. هذه الانرجي يعني هاد القيمه الا كانت هنايا وهاد القيمه يعني هاد القيمه كتكون كبيره على هاد القيمه في الانرجي هاد السالب ماشي طالع الانرجي صافي. الوغ غنفترضوا هذه هي بالنسبه للاطوم الاولى صافي. هاي بالنسبه ل H2 نديرو اكزومبل بالنسبه ل H2 صافي. ها هو الاوربيتال الاول صافي. اشنو كيكون فيه؟ هاد الاوربيتال كيكون فيه الكترون واحد كيتكون الالكترون واحد صافي. غادي مندمج مع واحد الاوربيتال الثاني فيه الكترون واحد صافي. ها هي الهيدروجين اش هذه هي اش هذه هي اش. اش غادي يكونوا لنا؟ غادي يكون لنا ما يسمى ب H2. كيفاش كيتم هادشي؟ كيعطيونا جوج حالات. يعني ما كيتيو هنا ما كيكونوا لنا ما يسمى بليونت يعني كيعطيونا شي حاجه ليونت. كيفاش ليونت؟ يعني انهم كيندمجوا هاي ليونت يعني كيتجمعوا بجوج. ها هي ليونت. هنايا شنو قلنا؟ هاد ليونت كتكون لينيرجي ديالها صغيره والالكترونات ديما كيمشيو اللي عندهم لينيرجي صغيره باش انهم يوقع واحد ستابل يعني ستابيليتي يعني انه يستقر لي زيلكترونات كيجيو لهنا. داكشي علاش قلنا ان احتمال كبير ان كاين الكترونات في هاد ليونت صافي. سي بيان. اما بالنسبه للفوق كيكون عندنا انتي ليونت ما كيكون فيها لي زيلكترونات ايغال زيرو ما فيها حتى الكترون وكتسمى انتي ليونت. هذه كنرمزوها باش بسيغما وهذه سيغما اي طوال. سي بيان. كيفاش كيكون الرمز ديالها؟ شي سامبلومون كيكون بحال هكا وهكا صافي. هنايا كيكون هنايا ركز معايا بعدا في واحد لو بوين. هنا لا فاز هذا كيكون لا فاز بلس وهذا موان لان حنا كنهضروا هنايا في موديل كوانتيك. حيت كنهضروا على موديل كوانتيك يعني حنا كنعتبروا هاد لي زوربيتال اكسيتيرا هي واحد السحابه دونك لي زيكترونات كيمشيو على واحد بحال تيب واحد كيمشيو بشكل اوند يعني موجه. يعني حيت نقولك الكترون راه ماشي هو اللي اكزاكتومون الكترون. حنا كنهضروا على موجه في الموديل كوانتيك. هادشي شرحناه في الشابيتر ديال الاتوميستيك. نعاودو نشرحوه دابا معليش. دونك هادي طوال الفيديو ولكن معليش المهم نفهموا هاد البارتي هادي ديال الموديل كوانتيك. كاين لي بروف اللي كيحطوه لي بروف اللي ما كيحطوهش. حنا غادي نشوفوا غير بعض الاشياء فيها وصافي كيفاش كيتشكل هادشي اكسيتيرا. ركز معايا مزيان غنشرحوها حنا ما خاسرين والو. غادي طوا شويه هذاك. ليكواسيون دو شريدنجر شنو كتقول لك؟ في ليكواسيون دو شريدنجر يعني ان كتكون عندنا واحد هذا هو الاوربيتال الاول صافي. غنسميوه اشنو كنسميوه بسي. كيكون عنده بسي نسميوه بسي ا وهذا اوربيتال الثاني نسميوه بسي 2 صافي. يعني حيت كيندمجوا بيناتهم غنقولوا غادي يعطيونا بسي اوكي. حيت ندمجوا حنا افترضوا حنايا انهم ندمجوا عطاونا حاله وحده ديال الليون صافي. يعني غادي يعطيونا واحد الحاجه سميتها نسميوها بسي صافي. بسي ا بي نقولوا هذه ا وهذه بي نسميوها بسي ا بي. سي تري بيان. ركز معايا حيت كنقولك انا بسي ا بي اش كنعني بسي ا بي؟ شنو كتساوي لنا؟ ماشي بسي ا زائد بسي بي لان هنايا وكان بسي ا زائد بسي بي يعني ها ا مع ا بي يعني غادي يكون هنا سطحي يعني غادي يتلامسوا سطحي يعني دونك هذه وي ا بي. ولكن حنايا هنايا غادي يتداخلوا بيناتهم ها ا مع بي. دونك الا جيت تشوف هذه هي بسي راه ماشي هي ا بلس بي صافي. دونك هي كيكون هنا واحد المعامل واحد لا كونفيسيون ستيكوميتريك كما كنقولوا. كيكون عندنا ا هنايا وهنا بي الكونفيسيون يعني كتكون لينيير او اون جينيرال كتعطينا واحد الكومبينيزون لينيير صافي. كومبينيزون يعني الجمع ديالو كيكون كومبينيزون لينيير. سي تري بيان. في موديل كوانتيك
شكون هي البسي؟ شكون هي لوربيتال؟ شكون هو لوربيتال؟ البسي هو الاحتمال الكبير فينا نلقاو الالكترون. يعني حيت كنقولك انا اوربيتال بي ولا اوربيتال سي، يعني الالكترون الاحتمال ديالو يكون هنايا، حيت كنخرجوا لهنا الاحتمال ديالو كيصغر. صافي، دونك هذه بسي وهذه بسي. دونك هنايا الاحتمال ديال لي بروبابيليتي هنا كيكون كبير، يعني كنخرجوا هنا كيكون صغير. وشي شفناه في الاتوميستيك. صافي، مزيان. في موديل كوانتيك اشنو كيديروا؟ هادشي غنكتبوا لكم هنايا. صافي، غنكتبوا هنايا، ركز معايا. في موديل كوانتيك الاحتمال ديال باش نلقاو لوربيتال ماشي هو لو فونكسيون اوند اللي عندنا هنايا. دونك حيت قلنا ان هذه ان ال ام كتسمى فونكسيون دونك فونكسيون اوند. وي، فونكسيون اوند. سي بيان. هاد الفونكسيون دو اوند هي الاحتمال باش نلقاو لا بروبابيليتي. ولكن في الموديل كوانتي شكون هو فاش نلقاو لا بروبابيليتي؟ هو لا نورم ديالها او كاري. لا نورم ديالها او كاري. دونك حيت كنهضروا على لا بروبابيليتي ديالنا كنهضروا على لا نورم ديال هذه، لا نورم ديال هذه او كاري. صافي، هذه هي اكزاكتومون البروبابيليتي باش نلقاو لي زيليكترونات ديالنا. وهادشي ما دونك نتوما ما تعمقوش فيه حتى الموديل كوانتيك. دونك حيت تقراو كوانتيك في الاس 4 اكسيتيرا والاس 5 اكسيتيرا تعمقوا في هادشي. صافي، دونك حنايا هادشي راه ما عندناش في ليزون شيميك، غير كاين لي بروف اللي كيعطيو واحد النبذه فيه، دونك يقدر يعطيك لا كيسيون دو كور في هاد البارتيات الصغار فيه. صافي، داكشي علاش غادي نحاولوا نشرحوا شي حاجه اكزاكتومون اللي يقدر يحطك البروف في ليكزام ولا شي حاجه. صافي، سي بيان. دونك هنايا شنو كيوقع؟ شوف معايا مزيان. دونك حيت كنقول انايا بسي هذه عباره على اش؟ بحال قلتي كان هاد البسي هاد لي زوربيتال هذا عباره على اش؟ على موجه. في الموديل كوانتيك كنعتبروه بحال قلتي موجه كما قلنا. صافي، على اوند. سي تري بيان. دونك بحال قلنا دابا هاد اوند هادي، دونك هادي الا جمعناهم، دونك هنايا افيك ما نسينا هادي افيك لان حيت التداخل ديال هذا مع هذا كيقول نفس. دونك هاد اس مع اس كتكون نفس السرعه نفس كذا اكسيتيرا. كيتدخلوا الا تدخل هذا 1 متر وهذا كيدخل 1 متر اكسيتيرا كيكون لا ميم شوز. دونك هنايا كتكون هاد لو كونفيسيون كيتساوي افيك ا كيساوي لنا بلوس ولا موان بي. صافي، كيساوي لنا بلوس ولا موان بي. داكشي علاش كنلقاو جوج احتمالات هنايا. صافي، داكشي علاش كنلقاو ان بسيدو ا اي بي كتنقسم لجوج احتمالات. اما ا كتساوي بي، الا كانت ا كتساوي بي يعني ان بي نقدروا نعوضوها ب ا، يعني نعملوا ب ا. دونك هنايا نمشيو للتحتانيه، هي اللي نعملوا ب ا غتعطينا بسي ا زائد بسي بي. هذه قلنا الحاله فاش كتكون ا كتساوي لنا بي. هي الحاله الاخرى فاش ا كتساوي لنا موان بي. صافي، الحاله الاخرى فاش ا كتساوي لنا موان بي. هنايا ا كتساوي لنا موان بي يعني بي نعوضوها بموان ا، يعني الا عملنا ب ا غتبقى لنا سي ا ناقص سي بي. دونك هنايا كتنقص. سي بيان. دونك هذا هو الاحتمال الكبير فين نلقاو لي زيليكترونات. هذه هي كتسمى لنا ليونت وهذه انتي ليونت. سي بيان. دابا نشرحوا علاش بوزيتيف مع النيجاتيف كيعطينا ما كيندمجوش. صافي، حيت هنا كنهضروا على اون. شوف معايا مزيان، غنعتبروا حنا واحد بسي ا، ها هي بسي ا زائد بسي بي. صافي، دابا نشرحوا حنايا كنشرحوا غير هاد البارتي هادي نسالك ا، كنشرحوا علاش في هاد الرسم هادو ما كيندمجوش. دونك هنا راه قلنا بحال علاش، حيت كتكون عندنا هاي هادي كنقولوا انها بلس وهادي موان، لا فاز ديالها بلس وهذا لا فاز ديالها موان. الى تلاصقوا لنا شنو كيعطيونا ما كاين كيعطيونا انتي ليونت. ها هي انتي ليون بلس موان. اما الا كان بلس مع بلس نفس الاشاره بلس مع بلس اش كيعطيونا ليونت. صافي، حيت كنهضر على بلس كنهضروا على لا فاز ماشي واش بوزيتيف نيجاتيف، لا كنهضروا على لو ماكسيموم ديال لو ماكسيموم لو مينيموم. هنايا كنهضروا على لا فاز. ركز معايا دابا، شوف معايا مزيان. لندا ا بلس لندا سي بيان. الوغ شحال كتساوي لنا؟ ركز معايا. دونك هنايا ها هي لندا ا، ها هي افترضوا هي هادي
ها هي ا، دونك ندير الاسقاط، ها هي ا صافي، هي بسي ا، عفوا بسي ا، وزدنا لها بسي بي، دونك غنقولوا انها زائد يعني بوزيتيف. الا كانوا بجوج بوزيتيف غيكون بحال هكا، زائد يعني بحال هكا، دونك غتجي بحال هكا، الرسم ديالها بحال هكا اللي يكون عندكم في الكور بحال هكا صافي. ها هو الاسقاط ديال بي، هذا هو لاكس ديالنا بي صافي. هذا ا زائد بي، اشنو قلنا؟ هذا هو لندا دو ا بلس بي، نسميوه هنايا، نكتبوها هنايا بلس بسي دو ا، دونك هادي بسي دو ا بي. سي بيان، شوف معايا مزيان، بسي دو ا بي، دونك جمعناهم. اش قلنا؟ قلنا البروبابيليتي ديال لا فونكسيون اون باش نلقاو لي زيكتورون كنضربوها او كاري، نعرفو نديرها او كاري، دونك هنا نضربوه او كاري، دونك يعني هذه هي بسي ا بي، هذه هي بسي ا بي او كاري، حيت كنضربو هذه او كاري كي كتكون بحال هكا، كتزيد تكبر. هاي داكشي علاش كنشوفو هنايا شنو كيوقع واحد الاندماج، لان البلس بلس كيوقع واحد الاندماج. سي تري بيان. الو نشوفو لوكا علاش كيوقع هنايا تنافر، يعني ما كيوقعناش واحد الاندماج بيناتهم، حيت كتكون عندنا نسميوها لندا ا بي كيما هذا، كتساوي لنا لندا ا بسي، عفوا بسي ا مع ناقص بسي بي صافي، بسي ا ناقص بي، دونك هذه كتكون عندها لافاز مقلوب، دونك هنايا كيكون العكس، يعني كنقولوا ان ا كتكون بحال هكا، ها هي ا صافي، و بي كتكون العكس ديالها، كتكون بحال هكا صافي. سي بيان، ها هي بي. سي تري بيان، الرسم ديالنا ديال الجمع ديال هذا ناقص هذا، دونك ا بي، حيت كنضربوه هو كاري كيفاش كيكون الرسم ديالو، دونك ا بي. سي بيان، هادشي غتعمقو فيه في هذاك في موديل كوانتيك، كيكون الرسم ديالو غير باش تفهموه صافي. دونك هادشي ضروري انكم خاص تفهموه دابا في هاد البارتي، كتفهموا شويه هادشي سطحي. شوف هكا، سي بيان كيكون بحال هكا، وكيجي لهنا كيجي الصفر، وكيجي حتى هكا، وكيجي الرسم ديالو بحال هكا، يعني ما كيوقعلوش واحد الاندماج، كيندمجوش. دونك هذه هي سي ا بي او كاري، دونك هذا هو اللي كيعطينا احتمال ديال كيلقاو البروبابيليتي. دونك هنايا ما كيندمجوش، دونك ما كيكونوا لناش واحد الليزون، اما هادوك الاخرى كتكون لنا ليزون شيميك، كتكون لنا واحد ليزون كونفون. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادي. الوغ نكملوا دابا، دخلنا حنا في موديل كوانتيك، معليش. المهم نجيو نرسمو هادشي يكون بسيط. شوف معايا مزيان، حيت كيكون عندنا لافاز بلوس مع بلوس، شنو كيوقع؟ سي بيان، شنو كيعطينا؟ ليونز، حيت كيكون عندنا البلوس مع الموان، لافاز البلوس مع الموان شنو كيعطينا؟ انتي ليونز. سي بيان صافي، هادي قلنا بلوس وهادي موان، هاكاك. دونك هادو هما الحالات اللي كاينين صافي. الوغ نمشيو نشوفو الحالة الثانية. الحالة الثانية وهي فاش كيكون عندنا بي مع بي، ها هي بي مع بي، دونك نصغرو هادشي شوي، ها بي مع بي. سي بيان، دونك حيت كنجمعو بي مع بي شنو كيعطيونا؟ كيعطينا جوج حالات كيما هذا، بي زائد بي، هادي نسميوها جوج بي، وهادي سي جوج بي. دونك حيت كنديرو بي زائد بي شنو كيعطينا جوج حالات، اما انه كيعطينا ليونت، يعني انهم كيندمجوا بيناتهم، كيعطينا بحال هاد الشكل هذا، ركز معايا، ها هو كي بلس وهاد الموان كيكونوا نازلين، موان صافي، كتسمى هادي ليونت يعني سيغما. ولا ما كيتنافروا كيكونوا على هاد الشكل، ها هي كتكون البلس هنايا وهنايا الموان كيكونوا صغار، وهنايا كيكون التكميل، ها هي هنا بلس وهنا موان، هكا الرسم كيكون صافي. سي تري بيان، غير انه يعطيك لوكا رسمو ولا شي حاجه، المهم انك تكون ضابط توت لوكا. فوقاش كيتعطى لنا هادشي؟ الا كان الموان مع الموان، ها هي الا كان بلس موان تلاصق لنا مع بلس موان، دونك هادي كيعطينا هاد الحاله الاولى صافي. اما الا كانت بحال هكا بلس موان، دونك مع بلس موان كيعطينا الحاله الثانيه. سي تري بيان
صافي. الوغ نحيو هادشي. لا ميم شوز حتى هو في لا دياغرام هذا ديكول تحت هذا ديكول الفوق كما درنا في البارتي الفايته. هادشي الدياغرام غادي نشوفوه من بعد في الحصص الجايه غادي نشوفوه مزيان. صافي ها هو نيت علاش درت هاد الشابيتر هادي اصلا. سي تري بيان. اشنو بقات لنا حاله اخرى بالنسبه مازال عندنا لا بروفومون اكسيال مازال اخر حاله هي اس مع بي. اس مع بي سي بيان. الوغ شوف معايا مزيان اس مع بي اشنو كيوقع لهم حتى هما جوج حالات. صافي سي بيان. اما كيندمجو الا اندمجو اش كيعطيونا بحال هاد الشكل بحال الشكل هي سمكه ها هي هادو هما البوزيتيف وهادي النيجاتيف. الا ما اندمجوش تنافرو شي سامبلومون كيعطينا هذا هو كيعطينا هاد الشكل هكا ها هي بلس هادي وكيكون هذا كيكون عندنا واحد السيازه صغيره بحال هكا وهذه هي المون وهذه هي بلس. صافي سي تري بيان. فوقاش كيعطينا هادي الا كانت عندنا سفير عندنا بلس مع موان. صافي بلس مع الموان كيعطيونا الحاله الاولى. الحاله الثانيه الا كانت لافاز بلس مع من مع البلس. دونك الا كانت البلس مع البلس هادشي راه كاين في الكل. هذيك الحاله الثانيه. الحاله الاولى كتسمى اونتي ليونت سيغما ادوار وهذه ليونت سيغما. سي تري بيان. الوغ السؤال المطروح واش كاين غير اونتي ليونت او ليونت؟ لا كاين واحد الحاجه اخرى ولكن ما كيحطوهاش في الكود. دونك هي نو ليونت. نو ليونت صافي. في هذه الحاله هذه نو ليونت بالنسبه كتبوها هنايا شوف معايا مزيان. نو ليونت هي غنفهم لكم مزيان. نو ليونت كاينه نو ليونت لان ماشي مهمه هي ما كيوقعش كاع في التداخل. صافي نو ليونت الا كان ها هي اس مع اس وقع نو ليونت يعني اس كتساوي صفر. حنايا ما كايناش ما كتكونش عندنا هاد نو ليونت في اس مع اس ما كتكونش. صافي غنفهموا علاش ما كتكونش في الحالات الاخرين تفهم علاش ما كتكونش. اكزومبل بحال هذا ماشي اكزومبل في اكس ياك. دونك هذا تداخلنا مع من ماشي مع اكس دخلنا مع واحد ديريكت مع واحد ايكغيك. هذا نقولوا حنايا ندخل بحال هكا باش يبان نديرو بحال هكا مع واحد الاوربيتال اخر كاين فاش ايكغيك هكا. سي بيان. نقولوا هذه هي بلس موان دونك تدخل هنايا. دونك هذه كتسمى نون ليونت. هنا واخا يتدخل هنا ما ديما يعطينا هاد جوج حالات امبوسيبل يعطينا نون ليونت. هذه نون ليونت كتسمى نون ليونت بحال هكا ولا تدخلت في الشباب اكسيتيرا. صافي سي بيان. نحيو هادو كيتسمى نون ليونت. ركز عليه قطعتها في كيسيون دوكو كيكونوا عاطينها في كيسيون دوكو. صافي لان كاين شي لوكا ما كيطابقوش بيناتهم ما كيوقعش واحد التداخل بيناتهم كيتسموا نون ليونت. صافي نشوفوا دابا ريكوفرمون لاتيرال. لا ريكوفرمون لاتيرال المميزات ديالو انه ضعيف سهل الانكسار في ساكن كاس. كنعطيو هاد ليزون هادي كيشكلها كفي ساعه انها كتكسر ونشيط. دونك نشيط عالي النشاط. سي تري بيان. الوغ هاد لا ريكوفرمون لاتيرال كيما هذا كينقسم لجوج. كاين بي ايطوال و بي ايطوال وهي اونتي ليونت و بي وهي ليونت. سي بيان. الوغ حيت كنهضروا على هذا يعني انهم كيتزادحوا في الجنب كما شرحنا. يعني هذا بلس دونك حنايا نقولوا اون جينيرال باش من بعد نشوف كيعطينا جوج حالات. بي مع بي كيعطينا جوج حالات. اما انه كيندمجوا يعني كيديروا بحال هكا دونك كيندمجوا كيوقع واحد التداخل بيناتهم. سي بيان. ولا هكا دونك كاين لي بروف اللي كتبهم هكا وكاين لي بروف اللي كيديرهم بحال هكا. بحال هكا دونك الرسم ديالهم كيكون بحال هكا. سي تري بيان. كيكون هنا بلس وهنا موان. صافي هما كيكون هكا رسم هكا شوف على حسب الكور ديالكم. سي تري بيان. او هذه كتسمى شنو ليونت يعني انه بوزيتيف مع بوزيتيف اكسيتيرا. لا ميم نفس لا ميثود بوزيتيف مع بوزيتيف نيجاتيف مع نيجاتيف. داكشي علاش عطانا ليونت. صافي كندوزو بي وفوقاش تعطينا انتي ليونت يعني انهم هما كيتنافروا
في هذه الحالة هذه كيعطينا انتيليونت، هذه مع هذه كتعطينا انتيليونت، يعني بحال هكا كيتبادلوا. ها هي هذه كتكون بوزيتيف نيجاتيف، كيجي هذه كتبعد منها لأنه غتكون هنايا نيجاتيف مع بوزيتيف وكيتبادل. حنا كنهضرو على لا فاز، أما إلا جينا لي زيليكترونات راه لا شارج بوزيتيف مع النيجاتيف راه كيوقع لهم واحد، راه كيتقاربوا بيناتهم. راه إلا كان نيجاتيف مع نيجاتيف هو مكيتسحامش. أما حنا هنا كنهضرو على لي أونط كيما شفنا دابا، راه شرحناها دابا في موديل كوانتيك. بوزيتيف نيجاتيف، هاد القضية بوزيتيف نيجاتيف لو ماكسيموم شحال واحد مكيفهمهاش. صافي سي تخي بيان، هذا لابلا ديالنا اللي كيفصل بيناتهم بجوج. سي تخي بيان. فوقاش كيعطينا هاد الحالة الأولى إلا تلاصقو، ها هي إلا كانت الإشارة بوزيتيف نيجاتيف مع نيجاتيف بوزيتيف. صافي فوقاش كيعطيونا هاد الحالة الثانية إلا كان تداخل ما بين بوزيتيف مع بوزيتيف والنيجاتيف مع نيجاتيف، بوزيتيف مع بوزيتيف والنيجاتيف مع نيجاتيف. سي تخي بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادو كما شفتو انه شي حاجه بسيطه بزاف اللي شفنا دابا، واخا طويله. دونك المهم هو انكم تفهموا، واخا انني طولت شويه الكود ولكن تفهموا. هنا كاينه القضيه ديال النون ليونت. كيفاش كاينه النون ليونت بالنسبه للحاله الثالثه حتى هي كتبوها، راه كتعطى في لا كيسيون دوكا. نون ليونت يعني نون ليونت يعني اش كيوقع؟ اكزومبل كيوقع تداخل في الجنب هكا بوزيتيف نيجاتيف، ولكن كيوقع بحال هكا ايكغيك هكا هي بحال هكا وتداخله معها هكا اكزومبل هكا. صافي يعني بحال قلتي بي اكس مع بي ايكغيك. كيقولك التداخل ديال بي اكس مع بي ايكغيك يعني لا غوكوفون ديال بي اكس مع بي ايكغيك واش كيعطينا اونتي ليونت ولا ليونت؟ حنا كيقول لك صافي نقول له نون ليونت حتى وحده فيهم. صافي وهادو كيتحطوا بزاف في الكو سي ام دونك بزاف كيتحطوا بحال هاد التوشيات هادو، دونك خاصك تركز معاهم. صافي دونك هنا ما يمكنش حنا كيف كنقولوا غوكوفون اكسيال، دونك كيتلاصقوا نيت هكا في الجنب. هذا خاصو يكون بي اكس، هذا خاصو يكون بي ايكغيك، بي زد دونك المهم انهم يتلاصقوا في الجنب. صافي سي بيان. اما حيت كنقولوا غوكوفون اكسيال دونك يتلاصقوا في الراس، في هذا الراس هنا والراس هنا. صافي ماشي واحد الراس واحد الجنب كيما شفنا. هادو نون ليونت يعني واحد بي ها هو هذا في الجنب وكيجي واحد في الراس، واحد اخر في الراس. دونك هذه نون ليونت، هذه بحال بي اكس وهذه بي زد ما يمكنش. صافي هذه كتسمى نون ليونت. صافي حيت كنقولوا غوكوفون اكسيال غوكوفون لاتيرال راه باينين. سير ما حيت كنقولوا نون ليونت يعني نون ليونت هادو ما كاينينش. بالنسبه لاسمها علاش كنعرفوا لك اس كتساوي صفر. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد سي تري بيان. دونك هادشي اللي كاين دونك ما كاين. صافي الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.